اوه عمك يا اخي نوري يا جاه. والله انت من بعيد هناك شايفك. يا اخي انا والله والله يا مان منتظر لك زوزو يا اخي. زوزو الواحدة ايه؟ والله يا مان الزول دي زولتك دي؟ والله يا مان اقدر انا اتخرج منها والله السنة منتظر عشان اتخرج منها، لكن ما تعرسها ولا كيف؟ يا اخي عرسها شنو؟ انت ما عندك موضوع شنو؟ يا اخي انا اقدر اتخرج منها والله. الزول دي واقفة لي في حلقين لصقه عديل يا مان. بس والله يا مان بس ما عندي لك حل. والله يا مان انت لو قدرت تحل لنا الزول والله يعزك، بنكك عديل، حسابات بنكك عديل والله يا مان. زول قدام هسي بديك رقم حسابي وتعزك يا مان. والله اديني حل قدام ده انا بديك انا يا اخي. اسمعني سريع انه زول بشكله جاي تاكل يا مستعجل يا مان. انت جاد يا زول؟ تعال قدام والله رقم حسابك بس. الزول ده لو قامت والله يا مان بيعزك طوال يا مان. سير الزول ده جاي ذاته يا مان. جيم يا ستو حاصل اخبار يا ان شاء الله بخير وعافيه. حاصل امور كيف؟ وين التاخيره دي يا زول؟ اخبارك شنو؟ والله مين؟ الحمد لله. الله يخليك. الجديد وياك؟ والله يا اخي تعب وجري يا هو عملت شنو في موضوعنا؟ والله اقول لك حاجة يا اخي، انا والله باموري حاليا انا عايشه دي جايطه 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 يا اخي. انا عندي سرير واحد، سرير واحد وعندي كرسي واحد يا اخي. انا ما بقدر والله بالظروف الحالية دي ما بقدر والله. استناك يا نوري انا يا اخي. السيد بالمناسبة والله بوضع البرد اللي انا عايشه ده وضع صعب صعب جدا. انا راكب السم احتمال اموت في السم ده. ما مشكلة يا نوري، لو انت مت انا بموت بوراك يا نوري، انا بستناك. يا اخي انا اوروبا ذاته لما جيت احتمال ما بقدر اجي هنا. بستناك يا نوري حتى لو ما بتجي انا معاك. يا اخي اقول لك حاجة يا اخي، اخي ما قبل يومين قدم لك واحد، ما دايرة قدم لك واحد مرتب. ما عايزاه انا، ما عايزاه انا، ما عايزاه. لو عايزاه كنت اتزوجت. انا عايزاك انت يا نوري. انا اقعد احنس فيك كده لمتين عليك الله بالله يختاني. والله كلام كاو صح، والله كلام كاو صح يا اخي. ده زي ذاته كده تقول لي كاو ده يا لا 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 لا. الشغل فتح، الشغل فتح. يا مكنه لا لا الشغل قام، الزول قامت يا مان. تعالي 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 يا مان عشان وجيب رقم حسابك. تعالي تعالي يا مان، تعالي في الحوش تعال. يا مكنه اوه يا زول الشغل قام، اوه يا زول الشغل ده بعيد عديل والله. تكيفت منك يا مان. اوه يا مان اوه لا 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 لا. الزول دي قالت لي يا زول اخطاني عديل يا زول. لا والله ريعتني يا مان. نخش في الاصل خلاص. لا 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 يا مان. سجل رقم الحساب يا مان. كم؟ بنكك يا بنكك يا الله. الزول داك داك كيف؟ اكيد الزول ده كنت عايزه تنبذني تاني. ما خلاص كان انت هول لي. لا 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 اكيد كده. اسمع بس تقدر تقول لي شنو؟ كتبت ال speaker يا مان. اسمع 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 اسمع. نوري مهما عملت يا نوري انا ما بقدر اخليك، انا معاك يا نوري، معاك، انا ما بقدر اخليك. بعدين معلش انا قبل انفعلت يعني، معلش ما بقدر اخليك، انا حكون معاك على طول.